ازيكم؟ انا ادم طايل معاكم في طايل اي اي لاب. هنشرح النهارده الرود ماب او الخريطه اللي محتاجها شخص مبتدئ تماما، اذا كان في الماث او الكودينج او ليس له اي علاقه بمجال الكمبيوتر او الكمبيوتر نفسه، او شخص اوريدي في مجال الكمبيوتر لكن آه ما دخلش لحد دلوقتي في مجال الاي اي يعني. تمام. هنبدأ بحاجة الأول اللي هي انترو تو اي اي. ايه هو الاي اي عامة؟ الاي اي ده هو تحويل الآلة او النظام آه، التقليدي الى نظام يفكر، يفهم ويفكر ويستنتج وياخد قرارات، يقدر يعمل الاربع حاجات دي عن طريق خوارزميات رياضية وبيانات. يعني ايه الكلام ده؟ يعني انا بحول نظام تقليدي جدا آه، لنظام بيقدر يفكر ويستنتج وكمان ياخد قرار دلوقتي عن طريق خوارزميات رياضية معمولة عشان ال AI، و... أو تقدر أو نقدر نستخدمها في ال AI وبيانات. آه... طب تمام. الحاجات دي احنا شفناها فين دلوقتي؟ شفناها مثلا ال AI في السيارات الذكية، أو الطقس، أو استنتاج السهم ده هيبقى كام النهاردة. حاجات كتير جدا طبعا تختلف على حسب ده انهي نوع من الاي اي. في جدل كبير جدا على نقط معينة، ومنهم الفرق ما بين ثلاث حاجات: كمبيوتر انجينير، كمبيوتر ساينتست، واخيرا الاي اي انجينير. الكمبيوتر انجينير هو شخص مهندس بيدرس كمية جيدة جدا من الرياضة، لكن هو متخصص في الكمبيوتر، في هيكلة الكمبيوتر نفسه، ومتخصص في الهاردوير بتاعه يعني. آه متخصص اكتر في هيكلة الكمبيوتر من بره وهيكلته من جوه. هو يدرس ممكن نقوله تكنيكس او علم الهيكلة للكمبيوتر، هاردوير وسوفت وير. تمام. الكمبيوتر ساينتست تاني حاجة، ده حد بيدرس كل حاجة عن الكمبيوتر، كل علوم الكمبيوتر، إذا كانت الشبكات، الهاردوير، السوفت وير، البرمجة، الإنترنت، كل حاجة بيدرسها عن الكمبيوتر وكل علوم الكمبيوتر. لكن الشخص ده اللي هو كمبيوتر انجينير يدرس علوم هندسة وهيكلة الهاردوير والسوفت وير بتاع الكمبيوتر. فطبعا في اختلاف بينهم يعني. تالت حاجة ال AI engineer. ال AI engineer ده هو ممكن نقول عليه computer scientist، لكن متخصص فقط في تطبيقات ونظم الذكاء الاصطناعي فقط. يعني ال AI engineer ده شخص مهندس، لكن آه مهندس في الذكاء الصناعي وتطبيقات الذكاء الصناعي، وان هو يعمل أنظمة ذكية بتقدر تفكر وتفهم وتستنتج وتاخد قرارات زي ما قلنا من شوية. تالت حاجة هنخش لها الليفلز. طب دلوقتي انا فهمت الفرق ما بين فهمت الفرق ما بين الكمبيوتر ساينتست والاي اي انجينير والكمبيوتر انجينير، وفهمت ايه هو الاي اي. ازاي بقى اقدر ابدا في الاي اي ولو انا واحد من الصفر تماما؟ طبعا لو انت حد خدت حاجات من اللي انا هقول عليها دلوقتي عادي، انت ممكن تعمل لها سكيب وتخش في اللي بعده. لكن لو انت واحد بيجنر فهتمشي على احسن رود ماب لحد بيجنر، والحد فعلا هيكون مخه على اخر السنة مخ اي اي انجينير، او حد فاهم كويس جدا في الاي اي بالتحديد. لكن هي هتحتاج شوية وقت، ولكن ده الطبيعي. لكن لازم تفهم الحاجات دي عشان تكون فاهم كويس جدا انت بتعمل ايه وبتفكر ازاي، ويكون عندك اللوجيك اللي يقدر يدخلك من ليفل لليفل. اولا ليفل زيرو هندرس فيه ثلاث حاجات: ماث زيرو، دي مادة أو
كورس. ده تاني حاجة problem solving و programming، ده كورس تاني. وفي كورس تالت introduction to computing. طبعا ما تتخضش ان هما البداية ب3 كورسز. هما كورسز دي مش كبيرة اصلا، ممكن تاخد حوالي شهر مثلا او شهر ونص على حسب الشخص فاضي قد ايه. لكن عشان عايزين نمشي بالراحة ونقدر نفهم كويس من غير ما يكون فيه استعجال، لان برضه هيكون فيه حاجات فيها تطبيقية زي البروبلم سولفينج. ايه هي الماث زيرو؟ ده هنتعلم فيه يعني ايه معادلة، يعني ايه بلس، يعني ايه ماينس. هنتعلم فيه يعني ايه لوج، يعني ايه لين، يعني ايه جراف. الحاجات اللي محتاجها اي حد لسه بيفهم يعني ايه ماث عامة. تاني حاجة البروبلم سولفينج والبروجرامينج. البروبلم سولفينج والبروجرامينج دول اللي هو آه هنتعلم اساسيات البرمجة، وهنختار لغة البرمجة نتعامل بيها. الأحسن طبعا تبقى سي في الأول لو انت عندك وقت. لو ما عندكش وقت وعايز تخش على طول، ابدأ بايثون. دي هنتعلم فيها ازاي نحل مشاكل بسيطة، ازاي نقدر نكتب كود، يعني نكتب كود على ايه، ازاي نعمل فايل كود، حاجات كده يعني اللي هي البدايات بتاعت اي واحد لسه بيبتدي كمبرمج. تالت حاجة introduction to computing. دي مادة او كورس بيتكلم عن بداية الحوسبة. يعني ايه كمبيوتر، الكمبيوتر بيفهم ازاي، الكمبيوتر من جوه شغال ازاي، الكمبيوتر بيتكون من رامة ومش عارف ايه وايه، ومين اللي بيتحكم فيهم، والسي بي يو بيتحكم في الجهاز، والكمبيوتر من جوه بيفهم باينري، ولغات الكمبيوتر الهكسا والباينري، وشوية introduction عن الشبكات، شبكة حاجات مثلا زي الدي اس ال موجودة في الراوتر والانترنت والحاجات دي. شوية بدايات كده للكمبيوتر لازم برضو تكون فاهمه. ليفل 1 كالكولاس وداتا ستراكشرز. كالكولاس ده هو خلاص بعد ما خدنا من ماث زيرو ازاي تقدر تبني معادلة، او يعني ايه معادلة عامة، او ويعني ايه الروت وباور والجرافس وتأثرها بالايكويشنز، كل الكلام ده نبدأ نفاضلها او نكملها، او نعمل بالانجلش يعني derivatives والانتجريشن. وده جزء اعلى شوية في الرياضة. الداتا ستراكشرز دي كورس هو كورس خلاص بعد ما انت اتعلمت ازاي تعمل تكتب اكواد او تكتب سطر كود او تفهم اللغة، لا ابدأ بقى اعمل بيها ابليكيشنز صغيرة، زي مثلا ابليكيشن برينتر، او ازاي تتعلم تعمل خوارزمية عامة. ده هو الداتا ستراكشر. هنا اتعلمت يعني لغة زي مثلا شي وايز وار. هنا بقى لا اعمل لي اكتب ايميل، حاجة اعلى شوية. ليفل 2 probability and statistics و advanced programming وموبايل اور ويب. تمام، دي الاحصائيات اهم حاجة تقريبا في الاي اي. هتخش معاك في اغلبية الكورسز، ولازم تكون فاهمها كويس جدا، لان دي حاجة مهمة جدا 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 في حاجات كتير جدا موجودة في الاي اي وفي الداتا ساينس وفي تحليل البيانات، في حاجات يعني كورس مهم جدا. advanced programming ده حاجة اعلى من الداتا ستراكشرز، او نوع تاني من البرمجة، مش هنقوله حاجة اعلى منها. ده بتتعلم فيه ازاي تستعمل شوية مكتبات مهمة هتفيدك جدا ككمبيوتر ساينتست او ك اي اي انجينير او ككمبيوتر انجينير عامة. الصف ده اللي هو 0 و1 و2، ده لو انت خلصته فانت مبروك عليك، انت كده بروجرامر، اللي هو واحد بتعرف تكتب كود وتعمل ابليكيشن. تمام. ونسيت اقول لكم موبايل اور ويب، دي اختصار موبايل ابليكيشن او ويب ابليكيشن. بعد ما اتعلمت ازاي تقدر تعمل ابليكيشن وبتكتب اكواد كويسة، طب اعرض الابليكيشن بتاعي ازاي نقدر العالم يشوفه بقى. ما انت عملت كود او عملت سوري بروجكت
نقدر كعالم نشوفه ازاي. لو موبايل ابلكيشن بقى هنشوفه على جوجل بلاي او اب ستور. لو ويب ابلكيشن هنشوفه على جوجل او فايرفوكس البراوزرز يعني. فدي طريقتين، يا تتعلم ده يا تتعلم ده. طبعا الويب ابلكيشن اسهل ومصادره موجودة كتير جدا برضو، وهو اسهل عامة. ليفل 3 linear algebra و introduction to AI. linear algebra ده زي ال probability و statistics، من الحاجات اللي موجودة كتير، يعني من الحاجات اللي هي أصلا معمولة عشان تقدر توصف بيها ال AI. يعني توصف سوري مش ال AI، أو توصف المعلومة عامة. بعد ما اتعلمت هنا الإحصائيات، نتعلم بقى ازاي نوصف المعلومات والبيانات عن طريق المصفوفة والجبر. أهم حاجة المصفوفات. آه ودي موجودة حتى في هيكلة الأكواد بعد كده، في البرامج اللي انت بتكتبها يعني. فمهم جدا ان هي تتفهم كويس. و introduction to AI. introduction to AI ده اللي هو كورس كده بيفهمك يعني ايه AI عامة، وأنواعه وأشكاله، وبيديك شوية خوارزميات AI قديمة في الغالب، آه عشان تاخد منها عنها فكرة يعني. وبتكون شبه شوية data structures. شوية الخوارزميات القديمة دي، مثلا زي ايه؟ الخوارزميات اللي كانت موجودة في ألعاب التشيس زمان، اللي هو تيجي تلعب تحرك ده هنا فيقوم متحرك هنا. ده طبعا كان AI، لكن خوارزمية قديمة. هتاخد كل الكلام ده في introduction to AI، تفهم كده نبذة عن ال AI. تمام، نرجع تاني. level 4 introduction to data science و databases. introduction to data science ده يعني بداية علم البيانات نفسه. اللي هو يعني ايه بيانات، ازاي اقدر افهم البيانات، ازاي اقدر احلل البيانات، ازاي اقدر ابريبير البيانات، ازاي اقدر انظف البيانات، ازاي اقدر اعرض البيانات لنفسي. آه كل حاجة بخصوص البيانات، وازاي اقدر امشي البيانات على الحاجة اللي انا عايزها. ازاي تقدر تتكلم مع الشخص اللي طالب منك مشروع، التفاوض معاه. ازاي تفهم مشكلته، ازاي تحدد المشكلة، وعن طريق المشكلة دي ازاي تجيب البيانات بتاعتها، على حسب المشكلة طبعا كانت ايه يعني. طبعا هو اساليب في البداية لازم يتعلمها ال AI engineer، عشان لما يجي يطلب منه مشكلة ازاي يتعامل مع البيانات بتاعتها، وازاي هيقدر يجيب البيانات. ده هيتاخد نبذة عنه في ال Introduction to Data Science. ال Databases ده كورس بيتكلم عن ازاي اقدر اعمل جدول، وازاي اعمل الجدول بالطريقة اللي انا عايزها، وازاي الجدول ده هيكلته اللي انا بكون عايز هيكله بيها تفيدني، وازاي اعمل سيستم، والسيستم ده اجدوله. يعني بمعنى، يعني انا عندي شركة، الشركة دي فيها مطعم وجيم ومثلا حاجة تالتة مطعم تاني. ففي مطعمين عندي وفي جيم. فالمطعمين والجيم كل حاجة فيهم فيها موظفين. فهنا في المطعمين كل مطعم فيه 10 موظفين، ففي 20 موظف. والجيم نفس الكلام، فكله كده 30 موظف. ازاي بقى اسجل ال30 موظف؟ يعني مثلا ادم، رقم القومي كذا كذا كذا، تاريخ الميلاد كذا كذا كذا، احمد نفس الكلام، محمد نفس الكلام، رقم القومي مش عارف ايه. ازاي اعمل جدول، وازاي اخزن عامة، وازاي افكر بالنمط ده يعني. ليفل 5
ماشين ليرنينج واوبتمايزيشن. هنا بقى بعد ما بدأنا نفهمه يعني ايه بيانات وازاي نتعامل مع البيانات، هنا بقى ازاي نقدر ن- نموديل البيانات. بمعنى، هنا انت اتعلمت في الانترودكشن تو داتا ساينس ازاي تفهم طلب العميل، ثم تجيب البيانات اللي هي مبنية على طلب العميل، ثم آه تنظف البيانات دي بعد ما جبتها اذا كانت محتاجة تنظيف، او وازاي تعملها بريبير يعني تهيئها، ثم بعد ما هيأت وظبطت الدنيا تحلل البيانات. كل ده بتاخده في الانترودكشن تو داتا ساينس. الماشين ليرنينج بقى هو حاجة اعمق شوية، هي بداية الاي اي. خلاص بعد ما عملت كل ده في البيانات وحللتها ونضفتها، ازاي تعمل لها عن طريقها نموذج. يعني حولت البيانات دي في المسار اللي انت عايزه، اللي هو مثلا بعد ما حللت كذا فخلاص، معنى كده ان في الاحصائيات دي اللي هي طبعا هتاخدها قلناها في المادة دي بتاعة ال probability و statistics، عشان كده قلنا لازم تكون فاهمها. الإحصائيات دي نرجع تاني، الإحصائيات دي بتاعة البيانات بتقول لي مثلا إن كذا هو كذا. يعني خليناه يفهم ويفكر من الآخر، خليناه يفهم ويفكر وياخد قرارات ويستنتج. ده depends on الاناليسز والحاجات اللي خدناها في المادة دي، البيانات دي يعني. فده من الاخر هو ازاي نطبق خوارزمية الرياضة بتاعة الاي اي على البيانات اللي احنا جبناها. فده نوع من انواع الاي اي ابتدائي، وده بداية الاي اي عامة. خلصنا ليفل 5، نخش على ليفل 6 ديب ليرنينج. ده بقى هو الماشين ليرنينج لكن اعمق بكتير. بدل ما كنا بنحل مشكلة واحدة، هنا بقى في كذا مشكلة بتتحل في وقت واحد، وعبارة عن خلايا بشرية سوري خلايا احنا بنبني خلايا دماغية، نيورال نتوركس. الخلايا الدماغية دي بتشتغل زي الخلايا الدماغية بتاعت البني آدم اللي في دماغه. بتعمل لها سيميوليشن كده. بنعمل كده برضو في الاي اي، وبناخد منه حل لمشاكل اعقد واكبر شوية. طبعا احنا بنشوفها دلوقتي زي الشات بوتس والحاجات دي، مشاكل اكبر شوية واعقد مش هنقدر نحلها بالماشين ليرنينج، بخوارزميات الماشين ليرنينج. هنا برضو ممكن نقوله ان دي عبارة عن خوارزميات اسمها ديب ليرنينج، هي خوارزميات اعمق شوية في الاي اي. طبعا ومعاها ايمج بروسيسنج. ايمج بروسيسنج ده يعني حاجة اضافية طبعا هنقدر نطبق بيها على آه، بالديب ليرنينج. يعني ايه الكلام ده يا ادم؟ يعني معنى الكلام ده ان الايمج بروسيسنج دي هي اصلا مادة او كورس بيتكلم عن يعني ايه صورة، يعني ايه بيكسلز، يعني ايه ريزوليوشن، يعني ايه صورة عامة، الصورة بتتكون ازاي، مش عارف ايه كل الكلام ده. تمام. ده بنستعمله في الديب ليرنينج عشان نقدر نكون صور جديدة ونفهم الصور. تمام. ف آه لحد دلوقتي الايمج بروسيسنج هي يعني ايه صورة وازاي نعالج الصورة. الديب ليرنينج زي ما قلنا خوارزميات اعمق شوية في الاي اي وبتحل مشاكل اعقد. ليفل 7 كمبيوتر فيجن وكوميونيكيشن سكيلز. كمبيوتر فيجن هو الرؤية الحوسبية. يعني ايه؟ يعني ازاي الكمبيوتر يقدر يشوف عن طريق مثلا الكاميرا او عن طريق الصورة، ازاي يقدر يديك اجابات. يعني يقدر يتعقب حاجة مثلا زي اللي هي الاوبجكت ديتكشن، ازاي يقدر يتعقب حاجة اول ما يشوفها يعرف ايه هي او عبارة عن ايه. حاجة مثلا تانية زي الفيس ريكوجنيشن، ده يعرف هل ده ادم ولا احمد ولا مين ولا مين ولا مين، ولا ما يعرفوش يقول ما يعرفوش كده يعني. وده تطبيق عامة عن الايمج
الايمج بروسيسنج. الايمج الكمبيوتر فيجن معتمد على الايمج بروسيسنج. عشان تفهم ازاي تموديل الصوره لازم تفهم يعني ايه صوره. نفس الكلام هنا اللي موجود في الايمج بروسيسنج والكمبيوتر فيجن موجود هنا في الانترو تو داتا ساينس والماشين ليرنينج. عشان تفهم ازاي تمشي المعلومه وتعمل منها AI موديل لازم تفهم يعني ايه معلومه. تمام. والكوميونيكيشن سكيلز، الكوميونيكيشن سكيلز دي اللي هي ازاي نتواصل. خلاص، يعني ازاي ابقى محترف في التواصل مع الشخص اللي قدامي، ازاي ابقى بروفيشنال في التعامل، ازاي اقدر افهم الانترفيوز، ازاي اقدر يكون عندي ريل كوميونيكيت سكيلز وبتخليني بروفيشنال، ازاي اقدر اعرض حاجتي، ازاي اقدر اعمل برزنتيشنز، ازاي كل الكلام ده. دي حاجات طبعا مهمة جدا لازم تكون فاهمها. كل حاجة من دول ليفل 0 هياخد شهر، ليفل 1 شهر، ليفل 2 شهر، ليفل 3 شهر، ليفل 4 شهر ونص، ليفل 5 شهرين، ليفل 6 شهرين، ليفل 7 شهر ونص. يعني تقريبا في حدود ال10 شهور او السنة. بعد كده انت هتبقى جاهز جدا لان انت تبقى AI انجينير. انا طبعا سبت اوبتمايزيشن في الاخر. ليه؟ علشان هي عبارة عن خوارزميات رياضية برضو بتتحط جوه الخوارزميات الرياضية بتاعة الماشين ليرنينج او الديب ليرنينج او اي حاجة في العالم لغرض تحسينها. يعني اوبتمايزيشن تكنيكس ده كورس مش بيعلمك ازاي تعمل AI، لكن بيعلمك ازاي تحسنه. يعني مش مسؤوليته ان هو يعلمك، لكن بيعلمك ازاي تحسن اي شيء. يعني الاوبتمايزيشن ده علم، من الاخر علم تحسين الاشياء، لكن احنا بنستعمله في الاي اي علشان يدينا ريت اعلى. بمعنى اصح، يعني انا عملت نموذج تقييمه 80%، ازاي اخليه 90%؟ عشان بدل ما يغلط في 100 مرة 20 مرة، لا، يغلط في 100 مرة 10 مرات فقط. بقلل من الغلطات او بحسن من الشيء ده. اسمه علم الاوبتمايزيشن. تمام. خلصنا موضوع الليفلز. انت هنا بقيت جاهز تبقى اي اي انجينير، لكن انت محتاج تاخد تراك. آه... choose your track. 10 popular tracks موجودة. بعد ما اتعلمت الحاجات دي شوية حاجات advanced شوية في ال AI. زي ايه؟ مجالات مطلوبة عالميا. اول حاجة طبعا reinforcement learning. reinforcement learning ده اللي هو ازاي اقدر اعمل agents. يعني الحاجات اللي موجودة دلوقتي اللي هو آه، علم الايجنتس، اللي هو ازاي اقدر اطلب منه ياخد قرار مبني على بيانات كانت موجودة قبل كده، ويقدر يروح يعمل القرار من غير ما يرجع لي. سوارم انتليجنس طبعا دي حاجات اعلى شوية ومطلوبة في السوق دلوقتي، لكن الرينفورسمنت ليرنينج والسوارم انتليجنس دول غير التلاتة. من 3 ل10، من 3 ل10 دي آه آه ممكن نقوله، ممكن نقوله ان هو كلهم شغلانات، لكن دول نوع من انواع الاي اي، لكن ادفانسد اكتر يعني. لكن نرجعوا تاني نقوله reinforcement learning ده علم رياضي للاي اي، او خوارزميات رياضية للاي اي، لكن بتعلمنا ازاي يقدر ياخد تحديدا يقدر ياخد القرارات مبنية على البيانات اللي كانت عندنا. سوارم انتليجنس ده اللي هو علم ازاي نعمل intelligent system مبني بطريقة زي طريقة النمل مثلا او الطيور، اللي هو بيعيشوا في مجتمعات. يعني ازاي بيمشوا ورا بعض، وازاي في نظام، وازاي بيبنوا الحاجة، اللي هو ازاي
يكون في agents اللي هي طالعة من ال RL هنا، لكن ال agents دي بدل ما يكونوا agent واحد اللي هو بنتعلمه في ال RL، لا يكونوا كذا agent. وال agents دي بتعمل مهام معينة عن طريق خوارزميات السوارم اللي هي خوارزميات معينة بتعلمنا ازاي نimplement حياة النمل مثلا او الطيور والمجتمعات اللي ماشية بالطريقة دي. تالت حاجة شغل مطلوب برضو دلوقتي generative AI، اللي هو الشغل بتاع ازاي نعمل مثلا سكريبتس موسيقى، اللي هو اللي موجود زي GPT والكلام ده او جيميناي. طبعا هنا الشات بوتس هنا ده اللي هو زي مثلا في المحلات وكده، يكون في بوت بيطلع يتكلم معاك مثلا طلب كذا، يا فندم موجود، مش عارف ايه. ده في بوتس بتكون موجودة كده، دي اسمها اي اي ايجنتس او تشات بوتس. ده شغل برضو مطلوب جدا في مجال اي اي داتا اناليسيس والاي اي اناليتكس. دي اللي هو ازاي عن طريق صور او باستخدام الاي اي، او بنعمل تولز اي اي معينة مثلا بتقدر تستخرج بعض العلامات او المعلومات من الصور مثلا، من الصور او من المعلومات. ازاي نستخرج من المعلومات داتا من الاخر، او من الصور، او من الحاجة اللي داخلالي يعني. داتا ساينتست. داتا ساينتست شخص بيحلل البيانات وبيعرضها وبيعمل لها موديلنج، يعني بيحط لها مثلا ماشين ليرنينج زي ما قلنا او ديب ليرنينج، وفي نفس الوقت بيحلل البيانات. ده شخص واخد ميكس ما بين حاجات كتير يعني. NLP. ال NLP ده هو AI لكن للتكست بس، يعني زي اكنه شات جي بي تي لكن كلام بس من غير الصور ومعالجة الصور والحاجات دي، هو كلام بس مثلا. ممكن نقول ان ده العلم بتاع الكلام، معالجة الكلام. طبعا الحاجات المشهورة دلوقتي روبوتكس، الروبوتات اللي بتفهم وبتقدر تتكلم وتمشي معانا وتعمل حاجات عن دلوقتي كل الروبوتس دي السوفت وير بتاعها اللي هو مخها AI عشان تقدر تاخد القرارات دي. طبعا ال AI جوه من الحاجات المطلوبة، ال AI جوه التولز بتتعمل مثلا عشان الستوكس، اللي هو السهم ده يبقى بكام ومش عارف ايه والكلام ده مطلوبة. واخيرا ال HAI وال IoT. ال IoT ده اللي هو دلوقتي انا حاطط سنسور فوق سطح بيتي. السنسور ده مثلا بيقول كل ما الشمس تنزل، او بلاش ده، ممكن نقوله حاجة اسهل شوية. انا حاطط مثلا سنسور عند الباب شقة بتاعي، آم، آم، وموصله بالموبايل طبعا. لكن انا عملت برمجت السنسور ده ان انا كل ما حد يعدي من عند باب شقتي يخش الشقة، يعني يجي يقرب على باب الشقة، السنسور ده يلقطه فيقوم فاتح له باب الشقة بتاعي. فانا خليت في هنا في النظام مثلا حطيت له ميزة معينة ان هو يقدر ياخد قرار. فباب الشقة بقى نظامه ذكي، فلوحده لقاني بقالي فترة ما باجيش، مفيش حد بيعدي على باب الشقة، فقام قافل باب الشقة بالمفتاح من نفسه عن طريق ان السنسور ما بقاش بيقرا. هنا استنتج، يعني طبعا ده مثال اوفر شوية، بس طبعا يعني انا بقول ان هو هنا استنتج حاجة عن طريق معلومات كانت بتخش له، فعمل عمل امر من نفسه لهدف معين يعني. بس كده النهاردة هنكتفي بكده يعني. ده كان كل اي شخص محتاجه عشان ما يتوهش وما يخشش في مليون الف حاجة، وهو الدنيا اسهل من كده بكتير
لكن ده هياخد منك حوالي سنة مثلا. طبعا في حاجات هتنزل كتير كورسز من الكورسز اللي اتكلمنا عليها، لكن في الأغلبية هتكون كورسز متعلقة بالاي اي اكتر. كورسز اللي هي التانية بتاعت الماث او آه، الحاجات البسيطة التانية ممكن تلاقوها على اليوتيوب، في ناس كويسة جدا. لكن انا هنا حاطط السكوب اكتر على الاي اي. طبعا ثانك يو. وده طبعا احسن شيء اتعمل في الكون، وأداة قوية جدا مخ الإنسان. و don't forget to like و subscribe. Thank you.